جاء أبي بن خلف إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم وبيده عظام ثم فتته، فقال: يا محمد، أترى الله يحيي هذا بعدما قد رم؟ فقال عليه الصلاة والسلام: نعم، ويبعثك ويدخلك النار. فأنزل الله سبحانه وتعالى هذه الآيات في نهاية سورة ياسين، فقال عز وجل: وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال: من يحيي العظام وهي رميم؟ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. فظلت هذه العظام محل تساؤل لكثير من البشر لعظيم خلق الله سبحانه وتعالى وإبداعه، فلا يستطيع أحد إعادة خلق الإنسان بعد وفاته إلا الله سبحانه وتعالى. وأكد الله سبحانه وتعالى على هذا المعنى في كثير من الآيات. فمثلا في سورة الإسراء يقول الله سبحانه وتعالى: قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متى هو قل عسى أن يكون قريبا. فماذا أكسبتنا هذه العظام؟ وما هي أهمية هذا العمود الفقري؟ فسيروا في مناكبها وسيروا نحو خالقها. فسيروا في مناكبها وسيروا نحو الله سبحانه وتعالى في أكثر من آية في القرآن يأمرنا أن نتفكر في أنفسنا وفي خلقنا. ومن هذه الآيات يقول الله سبحانه وتعالى: فلينظر الإنسان مما خلق. ومن أبدع وأعجب ما خلق الله سبحانه وتعالى خلق هذا الإنسان، فقال عن خلقه: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ولا يمكن أن يكون الإنسان بهذا القوام وفي أحسن تقويم إلا بوجود هذا العظام والهيكل العظمي. فبدون العظام والهيكل العظمي يكون الإنسان ككومة من اللحم والجلد. ولبيان قدرة الله سبحانه وتعالى على خلق الإنسان وبالذات خلق هذا العظام، أشار لنا في هذه الآيات في سورة البقرة عن هذا الرجل الذي أماته 100 عام ثم بعثه، فقال: وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس، وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال: أعلم أن الله على كل شيء قدير. فسبحان الذي صور. دكتور، ما أهمية العظام بالنسبة لجسم الإنسان؟ ماذا أكسبتنا العظام؟ The bones have for a couple of important duties for ourselves. The first of the duty of the bones, they hold all the parts of us. They bring us each other for a part of the human. And the second important duty is protection. İnsan kemik olmadan hareket edemez. Hareket sistemimizin, lokomotor sistem denen hareket sistemimizin ana unsuru kemiklerdir. Artı hayati organlarımızı beyin, kalp, akciğerler. من عجائب خلق هذا العظام وأهميته والواجب علينا أن نتفكر فيه أنه يقوم بحماية جميع الأعضاء الداخلية المهمة جدا في جسم الإنسان. فمثلا العقل والمخ تقوم بحمايتهم الجمجمة، القلب والرئتين يقوم بحمايتهم القفص الصدري، هذا النخاع الشوكي المهم الذي يقوم بإيصال الأعصاب من المخ إلى جميع أعضاء الجسم يقوم بحمايتهم العمود الفقري. فسبحان الخالق. دكتور، ما الذي يميز الهيكل العظمي بالنسبة للإنسان عن باقي الهياكل العظمية بالنسبة للحيوانات؟ The most important differences is functionally from the animals of the human is standing. We are standing by walking or running. فالإنسان هو الكائن الوحيد اللي يستطيع أن يقف على رجليه ويكون عمود الفقري باستقامة. طبعا مثل هذا الأمر يجعل الإنسان قادر على المشي وتغيير المواقف، أنه يطمر وأنه ينزل وأنه يقعد، وتغيير يعني وضع الجلوس إلى القيام، ويستطيع أن ينتصب لساعات طويلة. That makes some differences about especially in the food. The animals, the back legs, I mean the back extremities, their food is very different. They are walking on them 4 fingers
or clouds, but we are walking on our foots. We put our heels over the ground while we are standing. لابد اليوم من اللقاء ممن فقد جزء من عظامه، فزرنا في اسطنبول مركز الكويت للأطراف الصناعية، والتقينا هناك مع الأطباء والمرضى واستشعرنا نعمة العظام. السلام عليكم، كيف حالكم؟ طيبين إن شاء الله. اهلا وسهلا، يا طيب. اهلا وسهلا بكم. دكتور، ما هو مركز الكويت الطبي للأطراف الصناعية؟ Yüksek teknolojisi, çünkü Türkiye'de ilk defa kullanılan 3D yazıcıyla ölçü alıp geçici soket üretme işlemini yapıyoruz burada ve bu Türkiye'de bir ilk. Bu projenin önemi özellikle Suriye krizinde 200 bine yakın ampute kol ve bacak olduğunu düşünüyoruz. أخوي عبد الحميد الغالي، أنت عشت تقريبا 4 شهور من حياتك برجل واحدة. معاناة كبيرة أنا أعرف، حدثني عنها. طبعا هي فقدت نعمة كبيرة. طبعا أول ما فقدت رجلي يعني تقريبا شي شهر وأنا بالفرشة، لا حركة لا روح ولا جي، يعني كنت إذا بدي أفوت الحمام كذا هيك بدي حدا يفوتني، بدي كذا. يعني طلعاتي جياتي كان عندي مشوار بدي أروح دكتور يعني أجل فيه يوم كامل يومين. نعم. ما أطلع. تعبت في الفترة هذه؟ أكيد تعب. أي. تعب، وكنت على العكازات معلم، يعني إذا بدي بمشي 10 أمتار بمشي 10 أمتار بدي أريح 5 دقائق. لازم. كل 10 أمتار بدي أريح 5 دقائق. دكتور، منذ افتتاح المركز كم أعمار وكم تتراوح أعمار المستفيدين عندكم؟ Buradan yararlananların yarıya yakını, 400 hasta üzerinden konuşursak 200 tanesi çocuklar. Erkek ve kadın arasında çok fazla farklılık olmamakla beraber erkekler biraz daha fazla. العمود الفقري هو الأبرز في انتصاب ظهر الإنسان، وهو المسؤول الأول أيضاً عن حركة هذا الإنسان. العمود الفقري يتكون من 33 فقرة، بين كل فقرة وفقرة هناك ديسك مرن مسؤول عن مرونة حركة الإنسان في جرية، في قفزة، في انحناءة. وسبحان الله، عندما يصاب هذا العمود الفقري يصاب الإنسان في الشلل ولا يستطيع أن يتحرك أبداً. دكتور، لو نتفكر أو نتأمل بالعمود الفقري كيف يعمل وما هي أهميته؟ Yes, we are talking about the bones are very important. They preserve and provide us some stability, some standing positions. But the bones never works by own self. They always need some helpers, some little helpers, just like muscles, tendons, ligaments, and the cartilage covered the joint sides. Because the important duties of the bones is the preserving, providing us to mobility, movement. ولذلك الإنسان يمتاز عمود الفقري بالتقوسات الطبيعية. كل هذه التقوسات والتموجات في العمود الفقري تعطي الإنسان مثل سبرينج، لما يمشي أو يطمر تمتص الصدمات، وبين كل فقرة وأخرى عندنا طبقة الديسك اللي هي تعتبر حاجز ما بين فقرة والأخرى. حدثني عن تجربتك مع مركز الكويت الطبي للأطراف الصناعية، كيف كانت؟ كيف تعرفت عليهم أصلاً عبد الحميد؟ والله يعني شو بدي أحكي عنهم، يعني ما بعطيهم حقهم. أنا أول ما جيت عن طريق منظمة إيهاها، فبعثونا على بيت الزكاة الكويتي، اتصلوا فيي هن جماعة بيت الزكاة، قالوا لي عندك موعد لتركيب الطرف، بعدين أخذوا لي قياس طرف رجلي. بعد تشخيص المريض واتخاذ القرار أنه هو فعلاً محتاج إلى طرف صناعي، يأتي إلى هذا المكان ويتم عمل إسكان لليد المقطوعة، ومن ثم بعد ذلك يتم عمل القياسات الكاملة لهذه اليد عبر برنامج خاص في الكمبيوتر. تقريبا 20 يوم كان الطرف جاهز، تقريبا كمان 20 يوم هم متابعين معي لحتى حسنت امشي. طبعا اول ما لبست الطرف ما كنت احسن امشي، كمان شيء غريب. ايه كان غريب علي، فكنت محتاج العكازات يعني. بعد المرحلة الأولى وهي عملية الإسكان، نأتي إلى هذا المكان، وهذه الطابعة اللي أمامكم وهي طابعة ثلاثية الأبعاد تقوم بطبع الطرف خلال 4 ساعات فقط. مثل ما تشوفون الآن أمامكم هذا الطرف يكون بهذا الشكل في هذا المكان، ويتم تكملته في مكان آخر بإذن الله عز وجل. الأطراف الموجودة أمامنا على الطاولة هي أطراف جاهزة للتسليم لمرضى بانتظار أخذها. طبعا الطرف اللي بيطلع معنا من الماكينة هو بهذا الشكل، من ماكينة الطباعة ثلاثة الأبعاد بهذا الشكل. ماكينة الطباعة اللي شفناها أول شيء. ماكينة الطباعة اللي شفناها في الأعلى. طبعا عندنا مثل هذا الطرف مثلا لمريض لقطع كمان أعلى الركبة. فوق الركبة. مريض قطع أعلى نعم. الركبة، هنا في مفصل الركبة مثل ما لنا شايفين بيقدر المريض يتحرك فيه
يتني جسمه وبيكون سهل الحركة بالنسبة له عليه. عبد الحميد، سؤال بكل صراحة، الآن استشعرت نعمة اليد والرجل إذا فقدها الإنسان؟ أكيد يعني عشت تقريبا، هي فترة بتري كانت 7 شهور، ال4 شهور اللي من دون طرف يعني كنت عاجز مشلول، يعني اسمي عاجز. دكتور، تقريبا كم تكلفة تركيب الطرف الصناعي للشخص الواحد؟ وهل يدفع المريض شيء من هذا المبلغ؟ Öncelikle şunu söyleyeyim, burada hastalarımızın bütün hizmetleri ücretsiz olarak karşılanıyor. Eğer İstanbul dışından geliyorlarsa yol paraları, buradaki konaklama ücretleri, yaklaşık olarak 5 ila 6 bin euro arasında da maliyetler ortalama değişiyor. Bu hastanın ihtiyacına göre kol protezi, elektronik biraz daha fazla oluyor. في حساسات تلقط الإشارة الدماغ للعضلات بيستطيع المريض بالضبط. ما شاء الله. لأنه أنا وقت اللي بدي أفكر إني أفتح الإيد نحن بتصير لا إراديا، لكن هو في إشارة بيرسلها الدماغ للعضلة، هي الإشارة الحساسات بتلقطها بتحرك الإيد سواء بفتح الأصابع أو بإغلاقها، سواء بتحريك اليد يمين أو يسار. طبعا هي تقنية متطورة ومكلفة يعني وغالية، ليست ما شاء الله تبارك. رخيصة. علم الإنسان ما لم يعلم. نعم. ما أعظمك يا ربي، كل الأمر لك، ما أكرمك ولا أنت أرحم من ملك. يا خالق السبع الشداد والأرض تجعلها مهاد، يا فالقا حب النوى ورازقا كل العباد، يا خالق السبع الشداد والأرض تجعلها مهاد، يا فالقا حب النوى ورازقا كل العباد. المفاصل مربوطة بإتقان، وعظام الإنسان متينة لدرجة أنه يستطيع أن يحمل أكثر من 400 كيلو، وأطوال العظام متناسبة ومتناسقة. فمثلا طول عظام الفخذ يختلف تماما عن طول عظام الكتف، وهذا ما يسمى بالضبط بكلمة سواك. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك، وفي قراءة فعدلك. فاعتدالنا ووقوفنا أمام الله سبحانه وتعالى آية عظيمة تناسب ما كلفنا الله سبحانه وتعالى به في هذه الدنيا. أبعد أن سوانا وأعطانا كل هذه النعم نقابله بالكفر والعصيان؟ سبحان الله. أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. هو الرحمن أكرمنا وبالتفكير أمتعنا، بعقل فيه ميزنا وتلكم نعمة مزداد. رسول الله آواه بذاك الغار أعلاه، وظل بقرب مولاه، فسبحان الذي أهداه. فسيروا في مناكبها، وسيروا نحو خالقها، فسيروا في مناكبها، وسيروا نحو خالقها.